المهم الخوت، سمعت قال لك ودي موس اللي هو الحموضة، قال لك ودي هاز دوار الخروطو وسيبو في البرقاصة. هنا كنقولو هنا في طنجة، يعني هاز دوار الخروطو وسيبو في القب ديال الزبل. هذه يعني هذا هو المعنى الحقيقي. حنا كنقولو في طنجة ما كنقولوش البرقاصة، كنقولو هذاك طرد الزبل ولا القب ديال الزبل ولا. المهم انا خوتي انا ماشي من دوار الخروطو، انا ما عمري ما قلت على راسي انا من دوار الخروطو، ما عمري ما كتبت في العنوان دوار الخروطو. هذه هي الصراحة. المهم قال لك اودي هاز دوار الخروطو وسيبو في الطرو ديال الزبل، حاشاكم الخوت. المهم تحياتي لكم. كما قلت لكم انا من دوار هويا مسطار، l'entourage هويا مسطار، l'entourage المحيط، l'entourage هو المحيط ياك. انا ما عندي حتى علاقة بالخروطو، هذا هو الواقع. المهم ها هو موس، ها هو في الصورة، ها هو، هذا هو موس، راه هو عساس على دوار الخروطو. بيناتكم معاه هو بيناتو معاكم، ودبر راسكم. انا بعيد على الخروطو. المهم تحياتي للجميع. انا راه ماشي كنقصد شي واحد، انا غير ضاحك. حتى الاخوان ديالنا تا هما تحياتي ليهم، راهم ماشي من الخروطو الصراحة هي هذه. تحية للناس المحترمين والمتتبعين المحترمين. الصراحة راه القنوات المحترمين، فيديو سولف، المهم جميع القنوات المحترمين. المهم ملي دخلت عند فيديو سولف راني كنذكرو دابا حيت كتبت عنده تعليق. فيديو سولف راه ماشي مدور الخروطو، والاخوان الاصدقاء ديالنا القنوات ماشي مدور الخروطو، هذه هي الصراحة. المهم موس راه كيقصد صحابو، دبر راسهم معاه، حنا ماشي شغلنا. تا انت فيديو سولف انت ماشي مدور الخروطو، يلا فيديو سولف نوض جمع النوضه. انا هادشي اللي عارف، هادشي اللي نقدر نقول لكم. المهم موس الحموضة راه هو فين هو، راه هو جالس تما عساس على دوار الخروطو وشابر ستيلو حمار، راه هو تما. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. قلنا زعما نضحكوا معكم في هذا الفيديو السلام، حنا غا ضاحكين دابا، هادشي اللي كاين. المهم ما كنضحكوش بالاعراض ديال الناس، انا ماشي كنوضو نسبو عباد الله ونسبو الناس ونقولوا حنا غا ضاحكين، لا، حنا كنضحكوا في الساعة ديال الضحك، هذه هي الصراحة. ايوا ملي كنسبو راه كاين الوقت، ولكن ما بغيناش الصراحة بغينا نبعدو من السبان والمشاكل والصداع، هادشي اللي كاين الخوت. المهم تحياتي لكم كاملين، هذا كان غير فيديو خفيف. تحياتي لجميع الاصدقاء. موس، هذاك موس ابعد العباد الله، اش من دول الخروطو، ما حشمتيش. ما حشمتيش يا موس تهز الناس وتسيبهم في هذيك البرقاصه. شو ما صاحبي، انتقد وانتقد، اما البرقاصه لا، شو ما هادشي عيب. المهم انا ماشي مدور الخروطو اموس، انا كنقولها لك، انا ما عندي حتى علاقة بدول الخروطو. تحياتي لجميع الاصدقاء. المهم اخوتي يلا تحياتي لكم وبلا ما نطول عليكم، يلا مع السلامة.